طيب احنا النهارده عندنا ايه؟ احنا عندنا الشغل على ايه؟ بالظبط كده، شغل على الجمع. شكرا. So, starting with this chapter, and in chapter 3, your vocabulary is going to explode. Because for all of the singulars that you have learned, you are going to be learning plurals. And they are in some ways like a separate lexical item, right, in Arabic. From now on, you should always do what? Yahya? Learn both the مفرد and the جمع مع بعض as a unit. صح كده؟ Okay. في أي سؤال؟ أي سؤال قبل أن نبدأ؟ ما فيش سؤال دلوقتي؟ اوكي خلاص. اول تمرين picture description. ماشي. using as many plurals as possible. as possible. 13 يبقى هيكون عندنا مثلا 7 و6. فالسبعة 1 2 3 4 5 6 7. انت مع المجموعة دي ألف وباء. اوكي. Yalla, with a partner, describe these pictures using as many plurals as you can. 6 أيوة كويس. 6 كتب. ده 6 كتب. 6 كتب ولا كتب. كويس، بس the pronunciation النطق مش كتب، هي ضمة وضمة. ما فيش لا ما فيش واو خالص، ما فيش واو، في ضمة وضمة. كتب. كتب. ممتاز. كتب. وزي كتب. بالضبط كده. كتب. بس ممكن كتب ايه؟ لغة. كتب لغة واحدة؟ 6 لغات. كتب 6 لغات. كويس قوي. اوكي هذا كويس قوي بس مش جملة. It's not a sentence. ممكن جملة؟ ده 6 كتب في 6 لغات. اوكي. ده ولا دي؟ دي. كويس ممتاز. دي 6 كتب. and why دي؟ feminine non-human plural, right? it's here. ممتاز. ايوه برافو عليك. دي 6 كتب ب 6 لغات او في 6 لغات. ممتاز كويس قوي. في جامعة تكساس كل بنايات في مدينة أوستن في مدينة أوستن في 40 acres. اوكي بس كويس. يعني ايه الجملة؟ الكلمة بنايات. كويس. بنايات. ايوه. دي جامعة تكساس وهذا صورة هذا كل بنايات في جامعة. اوكي فهذه بنايات في جامعة تكساس بس. هذه جامعات في بنايات في جامعة تكساس. هذه بنايات في جامعة تكساس. او دي. ايوه. دي بنايات في جامعة تكساس. كويس. دي بنايات في جامعة تكساس. ده موظفين. ده ايوه. اوكي. موظفتين. ده ولا دي هم اعتقد هم موظفين. هم موظفين في جوجل.
موظفين في موظفين وموظفات. موظفين في جوجل، هم موظفين في جوجل. كويس. موظفين مبسوطين ولا موظفين زعلانين؟ موظفين مبسوطين. Okay, just to get some more practice. Put in some adjectives. هم موظفين مبسوطين. I don't want to say in English, but I don't know how to do it in Arabic yet. But you just add in for Amia, for Masri, I guess, and then for the Fusha, it's like in or iun or un and in. Like the difference between the two endings. Like I didn't. Sometimes it was like for Masriin, it was Masriin or. Okay. I want you to go home and read that because the answer to that question is right there in English. Okay, it's one sentence, maybe you missed it. Okay. What's the difference between in and on? For right now, just use in. In. ازيكم. تمام كويس. ممكن اسمع بعد الجمع جمل بجمع. تكساس عنده مدن كثير. كويس. ما اقول تكساس عنده. تكساس هو ولا هي؟ تكساس هو ولا هي؟ تكساس ولاية صح؟ تكساس ولاية. تكساس هي. فتكساس عندها مدن كثيرة. مدن كثيرة. واللي كثيرة؟ ليه كثيرة؟ مدن كثيرة ومش مدن كثيرين. بس ليه مدن كثيرة؟ هذا صحيح، بس لماذا؟ مش مدن كثيرين. مش مذكر. مدن مش مذكر. لا هذا مش السبب. لي كلمة مدينة مش human. ايوه. كلمة مدن جمع غير عاقل. جمع غير عاقل. جمع غير عاقل. Do they give you that? No. جمع غير عاقل. Here. جمع غير عاقل. They don't give that word. ممكن لا. جمع غير عاقل. اوكي كويس. جمع غير عاقل. جمع غير عاقل. You want to hear a funny story? Sure. جمع غير عاقل. So it means literally plural. غير without عقل. Without reason. جمع غير عاقل. So I was teaching one day and I was saying to my class, so يعني إيه غير عاقل؟ يعني إيه غير عاقل? What does غير عاقل mean? One guy stood up, he said, it means women. إيه ده؟ حاجة غريبة جدا. بس هو he was in a class where the professor kept talking about, you know, this thing being جمع غير عاقل, and he just associated it with feminine agreement. So in his mind, غير عاقل meant feminine. So when I said what does non-rational meant, woman. غير عاقل. غير عاقل. That's funny in a bad way. But it was very funny, very funny. And he had no idea. يلا إلى الجمع. جمع غير عاقل. جمع غير عاقل. غير عاقل. كويس. فهي عندها تكساس عندها مدن كثيرة. مدن كبيرة ولا صغيرة؟ الاثنين. اوكي. هي عندها مدن صغيرة ومدن كبيرة كثيرة. ماشي تمام. يلا حاجة تانية ممكن أطلب منكم دلوقتي let's switch so each one of you in a group يعني نقول كده ممكن انتوا تفضلوا زي ما انتوا ألف انتوا الاثنين ألف وباء ممكن ألف يقوم ويروح ويقعد مع حد هنا وألف هنا. ايه ده كله مش ممكن. مين ألف؟ باء. ألف باء. اقعد انت. اقعد انت وانت ألف صح؟ ألف بس. اوكي. ألف مع صاحب جديد. ألف. طلاب. ممتاز. طا جميل.
طلاب. آب عشان الطاء. طلاب. جميل. الطلاب إيه؟ طلاب في الفصل. أها. طلاب في الفصل. إيه تاني؟ وفي الصف. صف. ممكن كلمة ثانية بالجمع؟ طلاب. طلاب كويسين، طلاب مبسوطين، طلاب صغيرين، ظالمين. طلاب طلاب ظالمين. زعلانين. ليه زعلانين؟ ليه طلاب زعلانين ليه؟ Li doesn't mean, it can mean why, and then li is I have. Is there a difference when you say that? ليه and ليه. Le and li. You said li is also that, so that means why. ليه Le. ليه Okay. هم زعلانين؟ ليه؟ لماذا؟ ما لا أها. هم عايزون. لا صح عايزين. صح عايزين. لا صح عايزين، بس هم لا عايزين. لا أنا عايز. أنا No. أنا مش عايز. أيوة أنا مش عايز، وهم مش نفس الشيء. مش عايزين إيه؟ مش عايزين إيه؟ مش عايزين مش عايزين في الفصل. مش عايزين. You need a فعل, so use another فعل. مش عايزين تدرسي. كويس قوي. مش عايزين هم. مش عايزين تدرسون. هم مش عايزين يدرسين. يدرسون. مش عايزين يدرسوا في الفصل. يدرسون. هم مش عايزين يدرسوا. طلاب زعلانين مش عايزين يدرسوا في الصف. يلا يلا مرة تانية. طلاب مش عايزين. طلاب ايه؟ طلاب زعلانين. طلاب زعلانين مش عايزين يدرسون في الفصل. يدرسون أو يدرسوا في الصف. كويس. إذا هم طلاب. يلا مرة تانية. هم طلاب زعلانين يدرسوا. مش عايزين يدرسوا في الصف. كويس. جميل. عايزين is like second. بالظبط كده. عايزة عايزين. ساكنة ساكنين. بالظبط كده. هو مش فعل، مش verb في الحقيقة. هو زي كويس كويسة كويسين. مبسوط مبسوطة مبسوطين. If it was a verb, it's not. It's mish, right? That's why you say mish. بالظبط كده. ماشي. يلا. Okay. هذه بناية في منطقة كتير بيوت. كتير. الصورة دي It's in the area of many buildings. So دي بناية في منطقة بنايات كثيرة. ممتاز. فدي بناية في منطقة بنايات كثيرة. So an area of many buildings. How are we going to do this? في منطقة
So it would just be منطقة منطقة Because منطقة بنايات كثيرة. Because it's that structure that an area of many buildings. منطقة بنايات كثيرة. جميل. almost like an adult. Not like an إضافة. It is an إضافة. منطقة بنايات كثيرة. Not كتير. كثيرة. كثيرة. كويس قوي. جميل. ممكن أسمع دلوقتي and let's listen carefully. أعتقد يلا تفضل يا تفضلوا. تفضلوا بابي وكيت. يلا تفضلوا. رجال مشغولين في مكتب إنران في وال شعراء في شعراء وال في الشارع وال وهم يلا بابي و من فلوس مزنوق عايزين فلوس كتيرة عايزين فلوس كتيرة or they make a lot of money. عملون أو هم يعملون فلوس كتير ولا فلوس كتيرة. الفلوس هي صح؟ الفلوس هي فلس وفلس فلوس. جميل شكرا. تفضلوا. ممكن نشوف الصورة؟ عايزين نشوف الصورة؟ أيوة. هم موظفين في جوجل. هم مبسوطين. بس هم مبسوطين. كويس قوي. يلا تفضل يا جيمس. في ولاية تكساس مدن صغيرة وكبيرة. ممتاز. يلا عمران. طلاب ممتاز. طلاب زعلانين مش عايزين يدرسوا في الفصل. كويس. طلاب هم طلاب زعلانين. ماشي. يلا يا ناصر. يلا تفضل. خلينا نشوف الصورة. هذا في كتير كتب لغات إسبانية وألمانية وعربية. اوكي. يلا مرة تانية. يلا مرة تانية. هذا في كتير. هذا بي. هذا كتير كتير كتب. كتير كتب. هذا كتير كتب ولا كتب كتير ولا كتيرة؟ هذا كتب كثيرة في لغات كتيرة. في لغات كتيرة صح؟ كتب كتيرة. هو ما قالش كتاب، قال كتب مش كتاب. والكتب مؤنث ولا مذكر؟ كتب. ليه كتب هي؟ عشان جمع غير عاقل. غير عاقل. جمع هي كتب. ماشي. الكتب هي كتاب مذكر صح. بس الكتب هي الكتاب هو بس الكتب هي. مدينة هي. مدن هي كمان. امتحان هو. امتحانات هي. فهي صعبة ولا سهلة؟ هي صعبة صح. الامتحانات صعبة. الامتحان صعب. بس الامتحانات صعبة.
عشان الجمع غير عاقل هي. جميل جدا. يلا تفضل يا سيمون. حدا الأسرة مبسوطين وهم الجنسية الصينيين. كويس. وهم الجنسية الصينيين. they are the Chinese nationality. I don't think you can really use the word nationality in that sentence. هم صينيين. بالضبط هم صينيين. ودي أسرة مبسوطين ولا دي أسرة هم ولا هي؟ الأسرة هي just like in English. The family is, right? The family is. It's a singular زي فأسرة وعيلة هي بالعربي مش هم. فالعيلة مبسوطة هم لا هم هم ممكن نقول هم مبسوطين وهم ايه؟ Sorry, not very politically correct. هم ايه؟ صينيين. جميل جدا. صينيين. يلا يا عمار. يلا عندنا جملة تانية. يلا عمار. هما يابانيين وعايزين يدرسين في أمريكا. ايه رأيكم؟ يدرسوا في أمريكا. صح؟ يدرسوا مش يدرسين. صح؟ يدرسوا. جميل جدا. وعايزين يدرسوا في أمريكا. تفضل يا كيمياء أو يحيى. اوكي هو ده اوكي ده ايه بالعربي؟ بالعربي يعني ايه؟ ماشي طيب ماشي يلا. هم تسكنون في البيوت صغيرة. كويس. هم ايه؟ هم يسكنوا في البيوت صغيرة. جميل. في البيوت صغيرة ولا في بيوت صغيرة أو بالعامية صغيرة؟ صغيرة. صح؟ صغيرة. بيوت صغيرة. مش صغيرين. بيوت صغيرين. ليه؟ مش راجل. البيوت هي ولا هم؟ It will take you a while to wrap your brain around this. Houses are she. Books are she. Cities are she. It really takes a long while to get used to this, to where you can actually remember to do this agreement. You just have to work on it. يحيى تفضل. أيوة. Okay. طلاب يدرسون في هو الميديا جاهز؟ ممكن تجهزي الفيديو؟ شكرا. هم يدرسون للامتحانات؟ للامتحانات. اوكي. هم جاهزين ولا مش جاهزين؟ مش جاهزين. مش كويسين. ولكن ما يتكلمون. لا يتكلمون. مش بيتكلموا. كويس. بيدرسوا. اوكي كويس. نيك تفضل. يلا. هما طلاب يدرسوا إنجليزي. يعملوا يسكنوا في أمريكا. في أمريكا. هم يسكنون في أمريكا.
هم يسكنون يسكنوا في أمريكا، أو هم مش يسكنون، هم ساكنين في أمريكا. أوكي، هم ساكنين في أمريكا. هم زي هم من الصين، هم صينيين. هم من أمريكا أو ساكنين في أمريكا، هم It's an exception, right? It's not أمريكيين, right? It's أمريكان. هم أمريكان، أو بالشامي أميركان. أميركان، أمريكان، أميركان، أميركان. شكرا جزيلا. Did that help a little bit with the plurals? There's just no getting around the plurals. It's just a question of adding them to your flashcards, pairing them together with the singular, and just learning them, okay? Don't leave it until the last minute. I'm thinking November 8th, 7th or 8th will be your next test on chapters 2 and 3. And we have lots of plurals in chapter 2 and 3, so that's going to be a big part of that test. Don't wait, don't put it off, right? Break it down, few plurals a day, so that you'll have them all nailed by the time the test comes around. ماشي? Okay, يلا. هنسمع دلوقتي. We're going to keep working on plurals. لسه. Still plurals. يلا خلينا نسمع مها وهي تتكلم مع خالتها. مها وخالتها. هو مكتوب ايه؟ ايوه، اخبارك ايه؟ هي في صوت؟ الو الو، ازيك يا طنط؟ مها حبيبتي، ازيك؟ اخبارك ايه؟ كله تمام الحمد لله. وانتي عامله ايه؟ كويسه، بس مشغوله شويه. وماما وبابا كويسين؟ كويسين الحمد لله. اوكي كويس. ففي لغه جديده، في لغه جديده، في لغه ايه جديده؟ سمعتوا؟ كله تمام. اوكي جميل جدا. كله تمام يعني ايه كله تمام؟ everything's good. زي ما انا بقول كلنا هنا، كلنا، كله، كله، كله تمام. وكله تمام. وانت سمعت ايه جيمس؟ كله تمام. وانت سمعت املا ايه حاجه كده؟ سمعته املا ايه؟ هي قالت لها ايه؟ يا انت. سمعتوا ايه؟ يا أنت. يا انت. يا أنت. سمعت انت تا؟ يا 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 طنط. يا طنط يعني ايه يا طنط؟ بالظبط كده. بس طنط هي كلمة ايه؟ كلمة انجليزي ولا كلمة ايطالية ولا كلمة فرنسية يمكن؟ كلمة فرنسية وعربية. مش عربية. لا لا لا، هو مش، هي كلمة فرنسية. هي كلمة فرنسية. طنط، طنط وأنكل. ما طنط، ما طنط. فوالا سي سا، ما طنط. طنط، طنط. وايه تاني؟ كويس. فهي طنط و حاجة عاملة ايه؟ سمعتوا عاملة ايه؟ حاجة كده؟ مش جديدة. ها؟ مش جديدة. مش جديدة؟ عمل ايه؟ عمل عمل واجب. اوكي كويس يا نيكول. اعمل زي اعمل. ماشي صح؟ زي عمل من مش عين. ما فيش عين؟ في عين؟ في عين؟ نعم في عين. في عين. اوكي. فهو نفس الجذر، same root. الكلمة نفس الجذر، بس هي عمل. How are you? What are you doing?
We think maybe it means what are you doing, or How are you doing? how are you doing? How are we going to know what it means? How she answers. Exactly, how she answers. Exactly. Does anybody remember how she answered it? Okay, let's listen again. Let's listen. Okay, you think she said كويسة, alhamdulillah. مشغولة شوية. مشغولة شوية. Okay, in which case, what does it mean? What's up with you? How are you doing? How are you doing? Not what are you doing, right? What are you doing? I'm busy. What are you doing? She said A, right? Why? Yes. Yeah, she said. عاملة إيه? عاملة إيه? Okay, كويس. So we all agree that it probably is just another way of saying What's up? How are you? بالعربي. بالعربي. ازيك or أخبارك إيه؟ ها؟ عاملة إيه؟ كويس. ممتاز. We don't even have to listen to it again. You got it. Okay? But let's talk a little bit about the form now. So what did we hear? So spell it for me, how you think you heard it. Okay, so she says to her, وإنتي عاملة إيه? Okay, كويس. So this is, you learned for homework how to do where you translate, you take a verb, a word, and you substitute for each of the root letters, fa, ain, and lam, right? So this is, the pattern of this word, amla, is fa'ala. What other words do you know on the pattern fa'ala? عايزة. ممتاز. عايزة. أيوة. عايزة. عايزة. فعلة. عايزة. وسكنة. سكنة. وسكنة. فهنا. You think it's the same? بالضبط. عفوا. عاملة إيه? Okay, so how are you going to ask a guy this question? عامل إيه? And أنتوا? فعايز عايزة عايزين ساكن ساكنة ساكنين عامل عاملة عاملين بالظبط كده فأنتوا عاملين إيه؟ أنتوا عاملين إيه؟ So what does it mean? How are you doing? And not What are you doing? ماشي? Not what are you doing? Even though it comes from the root عمل meaning to do, right? But it's just what's up? عاملين ايه؟ كويس يلا دلوقتي مع زميل او مع صاحب او صاحبة بس صاحب جديد again. I want you to continue this conversation between Maha and her tante, and again focusing on plurals. Okay, so what can you ask about that will give you an opportunity to do plural stuff? How are your parents? How are your فصول? إيه تاني? How is school? Plural? How are your classes? How are your classes? Do you need books? How are your trees? How are your trees? Do you know the plural for shajara? I don't think it gave you that one. Did they? Is that one of the ones on your list? So think about the plurals that you know and how you could incorporate them in a little, and then we'll do the same thing when we finish. I'll ask for each of you to give me an exchange with a plural. ماشي؟ يلا. Keep focusing on plurals. الجمع. ها؟ صاحب جديدة. شكرا. وممكن نعملها ازاي if you can decide, but in each pair that you are right now, just one of you decide to move over one seat to the next person. ماشي؟